السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده هنتكلم عن مشكلة تانية مهمة جدا، هي مشكلة الافتراس. افتراس العصافير لبعضها، دي مشكلة بتقابل برضو بعض المربين. تلاقي يفتح القفص الصبح يتفاجئ ان عصافير كلت عصافير في مذبحة، يبص يلاقي في عصافير ميتة في القفص ومذبوحة ذبح. يعني مثلا اخويا امبارح جاب عصافير روز، حط العصافير الروز الالبينو على عصافير الروز الاورانج اوبلاين. تاني يوم لقى العصافير اللي حاططها على العصافير القديمة، لقى ان القديم كل في الجديد، كلوا اكل. يعني لقى رجليهم متقطعة وجناحتهم متبهدلة، لقى الدنيا كلها دم. ده بسبب ايه؟ ان عصافير دخلت على عصافير. يبقى ده السبب الاولاني. السبب التاني ايه؟ لو انت بتدي حبوب بس، تدي حبوب بس ما بتديش اي حاجة تاني، يعني مانحهم من اي املاح معدنيه، اي كالسيوم، اي بروتين، تبص تلاقي يفترسوا مين بقى هنا؟ يفترسوا ولادهم. تلاقي العيل لما يجي يخرج من القفص خلاص من العش وخرج بره، وعايزين بقى هما يبداوا يتزاوجوا تاني، تبص تلاقي يحصل افتراس بينهم لاولادهم. هنا المفروض انك تتابع الزغاليل لما تكبر على طول، تفصلها عن ابوها وعن امها، ما تسيبهمش لغايه ما يكبروا قوي، لغايه ما هم يبداوا يفترسوهم ويعوروا فيهم، لان هم بيبقوا عايزين بقى هنا العش يفضى علشان خاطر يبداوا يعملوا تزاوج جديد. فلما هم عايزين يدخلوا يبيضوا يعملوا تزاوج جديد، مش عارفين ليه العصافير الصغيره بتخش كل شويه العش وعايزه تاكل وعايزه رعايه، وهي في نفس الوقت نتايه بتبقى بايضه، ممكن جوه بيضه واحده او عايزه تبيض، فيبداوا هنا ان هم يفترسوا عيالهم. الافتراس بيبقى عنيف جدا. انت بتتفاجئ ان تلاقي العصفوره وشها كله دم، او بيضربوا في الوش وبيضربوا في الجناحات وبيقطعوا في الرجلين. يعني ممكن تلاقي العصفور تلاقي العقل بتاعته متقطعه، يعني حتى لو هو انت عالجته وخف منك هتلاقي صوابعه ناقصه. ايه تاني غير كده؟ لو انت زودت البروتين زياده عن اللزوم، يعني قعدت تحط كل يوم بيض كل يوم بيض، عودتهم على البروتين، فلما اتمنعوا عن البروتين هيبدأوا ان هم يفترسوا بعض. هنا ما تحطش البيض كل يوم، لا، البيض يتحط مرتين في الاسبوع بس. يتحط كل يوم امتى؟ لما النتاية ترضع، تبدأ بتحضن. تمام، بتحضن زغاليل، لازم تديها هنا كل يوم بيض. لكن لما تكون ما بتحضنش وفي الايام العادية وتديها كل يوم كل يوم كل يوم بيض، ده انت هنا بتزود كميه البروتين في جسمهم، بتخليهم هم خلاص عايزين دايما في شره، في عندهم شره للبروتين. تمام. كمان موضوع رجلين الفراخ اللي انا عملت عليه فيديو امبارح، قلت ان شفت فيديو بياكلوا العصافير رجول الفراخ علشان خاطر التمليح. دخلت على فيديوهات تاني لقيت ان بيقول لك برضو من سبب الافتراس انك بتاكل العصافير رجول الفراخ. فهنا هم برضو خدوا على ان هم يفترسوا بروتين. لما ما يلاقوش البروتين ده قدامهم يبداوا يفترسوا اي عصفوره قدامهم. تبص تلاقي بيفترسوا بعض، تلاقي الذكر يضرب في النتايه والنتايه يضرب في الذكر، يضربوا في الزغاليل بتاعتهم. تمام. كمان لا تقتصر على انك تحط للعصافير نوع واحد بس من الحبوب، يعني بتحط لهم فلارس بس، ما ينفعش. حط فلارس وحط بيليكم وحط دنيبه، لازم. لان الحبوب الثلاثه دول كل واحد فيهم فيه بروتين معين وعناصر معدنيه معينه وفيتامينات معينه. لو قطعت واحد عنهم وزودت في واحد بس، هنا بيبقى عندهم نقص في جسمهم. الحاجه المهمه قوي كمان انك معيش عصافيرك ليل نهار في نور، معيشهم ليل نهار في نور. فهنا مش مديهم انت وقت كافي طبيعي ليل ان هم يناموا فيه، فتلاقي العصفور صاحي معاك مدة طويلة ليل نهار، فعنده ان هو تلاقيه متوتر دايما، اعصابه متوترة دايما، مش طبيعي. فهنا بيكون عنده حتة الافتراس. حتى انت تقرب منه، تفتح الباب تلاقي ان هو عايز يقرب منك كده ويهبشك. تمام. تحط اي عصافير تبص تلاقي على طول يفترسها. خلي بالك بقى كمان قوي من الروز، ان الروز عنيف جدا
عصافير الروز وعصافير الفيشر عنيفة جدا في الافتراس، بالذات النتاية. لو دخلت عليها ذكر هتاكله. لو في نتاية عندك روز تمام وجبت لها ذكر من السوق ودخلت الذكر على النتاية، تأكد ان هي هتفترسه. طيب ايه الطريقة الصح ان انا ادخل النتاية على الذكر مش الذكر على النتاية؟ ازاي؟ انت جبت ذكر من السوق او جبت ذكر جديد وعايز بقى تبدأ ان انت تدخله على نتاية، لا، انت تدخله في قفص تمام وتعيشه في القفص دوت يوم او يومين 3 4 ايام، يبقى خلاص ده بيته، ده قفصه هو. وبعدين تاخد النتاية دي تروح مدخلها بقى على الذكر، تدخلها على الذكر من غير عش، تكون شايل العش. هو بقى هم هياخدوا على بعض، هي اللي هتحس ان هي ضيفة عليه. لكن لو دخلت انت الذكر على النتاية وكمان في عش، هي هتحس ان في حد غريب دخل عليها تمام علشان خاطر يستحوذ عليه، على العش وعلى البيت اللي هي فيه والمكان اللي هي فيه، فتبدأ تضرب فيه وتفترسه. فخلي بالك واحذر انك تدخل ذكر على نتاية اي نوع بقى، مش شرط الروز بس، انك تدخل ذكر على نتاية في بيتها. لا، اعمل العكس، النتاية هي اللي تدخل على الذكر، وبعد ما ياخدوا على بعض بقى خلاص تبدأ بعد كده تعلق العش. يبقى كده علاج الافتراس انك تمنع الاسباب اللي فاتت دي كلها. انك تيجي تحط اكل كله متوازن، تحط بيلقب وفلارس ودنيبه وتحط لب، ما تديش لب بس، ما تديش فلارس بس. انك ما تعيشهمش في ليل نهار في نور تمام. انك تفصل الزغاليل في اول ما تكبر، تبدا تريش وخلاص كبرت وبدات ان هي تعتمد على نفسها وتاكل وتنزل الارضيه بتاعت القفص، خلاص ابدا افصلها وخرجها قبل ما هم يفترسوها ويعوروها وياكلوها. وانك ما تدخلش نتايه على ذكر لما تيجي تشتري ذكر جديد. وانك ما تعيش العصافير ليل نهار في نور، لازم تديهم الوقت الضلمه بتاعهم الكافي علشان خاطر يناموا. اتمنى يكون الفيديو عجب حضراتكم، واتمنى من حضراتكم الاشتراك في القناه. كان معكم احمد عاطف، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.